ادعو إلى دينك بالحسنى ودع الباقي للديان، أما الحكم فأمر ثان، أمر بالعدل تعادله لا بالعمة والقفطان. توقن أم لا توقن لا يعنيني، من يجريني أن لسانك يلهج بسم الله وقلبك يرقص للشيطان. أوجز لي مضمون العدل ولا تفلقني بالعنوان. لن تقوى عندي بالتقوى، ويقينك عندي بهتان إن لم يعتدل الميزان. شعرة ظالم تنسف وزنك لو أن صلاتك أطنان. الإيمان الظالم كفر، والكفر العادل إيمان. هذا ما كتب الرحمن. ما لا تعرفه عن شاعر اللافتات أحمد مطر. كانت حياته محفوفة بالغموض واختفائه عن الأعين حتى في البلاد التي اغترب فيها. لماذا ابتعد الشاعر العراقي الشاعر المطارد أحمد مطر عن أعين الناس؟ لماذا يتعامل في الخفاء والسرية؟ وكيف ورغم كل ذلك ما زالت أشعاره وأعماله تنتشر في بلداننا العربية؟ بالتمادي يصبح اللص بأوروبا مديرا للنوادي، وبأمريكا زعيما للعصابات وأوكار الفساد، وبأوطان التي من شرعها قطع الأيادي يصبح اللص زعيما للبلاد. ولد أحمد مطر، أو كما يلقب لدى البعض بشاعر النهرين، لأسرة فقيرة في قرية صغيرة تدعى التنومة عام 1954. ولد بين جداول الماء وبيوت الطين والقصب وأشجار النخيل والبساتين، ومن هناك بدأ يسطر أولى كلماته ليبدأ طريقا طويلا امتد على جوانبه معاني الغربة والتمرد والثورة. أمضى الشاعر طفولته وصباه في أحضان الفقر المدقع والحرمان والتعثر بالدراسة، فلجأ إلى مطالعة الكتب ليكون من خلالها سلاحه، سلاح الكتابة والإبداع دفاعا عن نفسه. ففي سن 14 في أوائل السبعينيات بدأ يكتب شعر الغزل والرومانسية، لكنه سرعان ما تكشفت له الخفايا، الصراع بين السلطة والشعب، ولذلك ألقى بنفسه في فترة مبكرة من عمره في دائرة النار، حيث دخل المعترك السياسي من خلال مشاركته في الاحتفالات العامة بإلقاء قصائده من على المنصات الشعرية المشحونة بقوة عالية من التحريض
والتي دفع الشاعر ثمنها من خلال مساءلته والتحقيق معه، مما قاده في النهاية إلى الهرب من مطاردة السلطة له. بيني وبين حارسي جدار، وفتحة في ذلك الجدار يرى الظلام من ورائها وأراقب النهار. لحارسي ولي أنا صغار، وزوجة ودار، لكنه مثلي هنا جاء به وجاء بي قرار، وبيننا الجدار يوشك أن ينهار. تعرض أحمد مطر لتجارب عقابية استثنائية شنيعة، كانت أولها عندما كان طالبا صغيرا في المدرسة، حيث طلب منه أن ينشد شعرا بمناسبة احتفالات تموز، لكنه رفض فتم سجنه. بعد خروجه خاض تجربة أخرى من أبشع التجارب، حيث فقد شقيقه الذي أعدم في عهد صدام حسين على يد البعث، فاضطر للهرب من وطنه ولم يجد إلا الكويت ليدخلها لاجئا طريدا مطاردا. واجه الشاعر المطارد حياة اللاجئين الذي لا يسهل عليهم أن يثبتوا هويتهم، فقد عاش هناك عدة سنوات لا يستطيع الحصول على رخصة القيادة، لأنه يرفض التنازل عن مواقف مبدئية كثمن للحصول على حقه الطبيعي في الحصول على أوراق رسمية في الكويت. ولذلك راح يسير على قدميه في بلد يمكن لأفقر كادح فيه أن يمتلك سيارة، وعاش في بيت متواضع يكلفه إيجار بيته نصف راتبه. عمل أحمد مطر في الكويت بجريدة القبس الكويتية محررا أدبيا وثقافيا، حيث مضى يدون قصائده التي سرعان ما أخذت طريقها إلى النشر الصحفي، حيث كانت القبس الثغرة التي أخرج الشاعر منها رأسه، وباركت انطلاقته الشعرية الانتحارية، وسجلت دون خوف لافتاته الشعرية وساهمت في نشرها بين القراء. كان أحمد مطر الرائد الطليعي لفن أدبي جديد من نوعه، ألا وهو اللافتات، التي شبعها ونقحها بنقده وتوثيقه لمنعطفات الوطن العربي، ليصير بعد سنوات شاعر التمرد والثورة التي ترفع كلماته على اللافتات، لافتات النضال في كل البلدان العربية. عباس وراء المتراس، يقظ منتبه حساس، منذ سنين الفتح يلمع سيفه، ويلمع شاربه أيضا منتظرا محتضنا دفه. بلع السارق ضفه، قلب عباس القرطاس، ضرب الأخماس الأسداس. بقيت ضفة، لملم عباس ذخيرته والمتراس، ومضى يصقل سيفه. عبر اللص إليه وحل ببيته، أصبح ضيفه. قدم عباس له القهوة ومضى يصقل سيفه. صرخت زوجته: عباس، ضيفك راودني عباس، أبناؤك قتلى عباس، قم انقذني يا عباس. عباس اليقظ الحساس منتبه
لم يسمع شيئا. زوجته تغتاب الناس. صرخت زوجته عباس: الضيف سيسرق نعجتنا. قلب عباس القرطاس، ضرب الأخماس الأسداس، أرسل برقية تهديد. فلمن تصقل سيفك يا عباس؟ لوقت الشدة؟ أصقل سيفك يا عباس. وصفت لافتات مطر بالقصائد القصيرة والموجعة، كانت تحمل من البراعة اللغوية والمعنوية ما تستغني بها عن الاستفاضة في التعبير والاستطراد في الجمل. نجح أحمد مطر في التعبير بجمل قصيرة قوية تخترق العقل والكيان والشعور، فتقطر نقعا من السخرية والكوميديا السوداء، وكانت هي لسان حال ونبض كل عربي. وصفوا لي حاكما لم يقترف منذ زمان فتنة أو مذبحة، لم يكذب، لم يخن، لم يطلق النار على من ذمه، لم ينثر المال على من مدحه، لم يختبئ من شعبه خلف جبال الأسلحة. لاحقت أصوات الرفض أحمد مطر في الكويت التي كانت تساند نظام صدام حسين بمعركته ضد إيران، فلم يكن منها إلا أن تحجم من توجهات مطر العروبية رغما عنها، خشية من نظام صدام كونها تحمي مطلوبا من قبل النظام، حتى وصل الحال إلى تداول ديوان وقصائد أحمد مطر في السر في الكويت بعد منعها من قبل الحكومة، والتي هي أصلا ممنوعة في 20 دولة عربية أخرى. سارعت صحيفة القبس الكويتية بمطالبة أحمد مطر باشتراطات معينة لتخفيف حدة لهجته الكتابية، ونفس الأمر للفنان الكاريكاتوري ناجي العلي صديقه الذي يعمل معه في نفس الصحيفة، والذي جمعتهم هموم وقضايا البلاد العربية ذاتها، لكنهما رفضا ذلك صراحة للصحيفة. صحت من قسوة حالي، فوق نعلي كل أصحاب المعالي، قيل لي عيب فكررت مقالي، قيل لي عيب وكررت مقالي، ثم لما قيل لي عيب تنبهت إلى سوء عباراتي وخففت انفعالي، ثم قدمت اعتذارا لنعالي. بين رسوم ناجي العلي ولافتات مطر وجدت الكويت نفسها بين شقي الرحى، فتقرر ترحيل الفنانين من الكويت، فاجتمعا معا في لندن يحملان هم الوطن مرة أخرى وهم الغربة، ليخوضا معا دربا جديدا على خارطة التغريبة عام 1986. ناجي راح ضحية الجميع بلا استثناء، ضحية حتى أصدقائي. أنا أتساءل وأسأل نفسي قبل ما أسأل غيري، ماذا فعلت لناجي حتى أحمي؟ أنا أشعر بتأنيب الضمير لأن ناجي مات وأنا لم أمت.
ويقول البعض أن المرض وحضور مآتم الأخوة والأصدقاء الذين فقدهم أحمد مطر عبر السنين الطويلة التي مرت عليه، وخصوصا بعد مقتل صديقه المقرب ناجي العلي، قد أودى بأحمد مطر في غياهب العزلة يحمل ثكل قلبه وكلم روحه منفردا وحيدا يحمل أوجاع وطنه العراق والبلاد العربية حتى بعد تغيير النظام. بعيدا عن وطنه ينزف شعرا كلما نبض وطنه الأوجاع بعدم الاستقرار وفقدان السيادة والأمن وحلول كارثة الفساد والطائفية فيه.